السلام عليكم. الإسلام ظهر في بيئة بدائية علميا وحضاريا، بيئة تملأها الأسطورة والخرافة والخزعبلات الوثنية في تفسير أي ظاهرة كونية. وحتى رأس العلم في ذاك الوقت الفكر الأرسطي كان أيضا فكرا خرافيا، فكر خرافي بمقياس العلم الحديث كما أوضحنا في الحلقة السابقة. فأغلب آراء أرسطو العلمية اليوم مضحكة، خرافات. القرآن الكريم نزل في ذاك العصر وفي تلك الثقافة، وتحدث في أكثر من 1000 آية عن قضايا علمية وكونية. وهنا تحصل المفاصلة الخطيرة: لو كان هذا الكتاب من عند غير الله لنقل إلينا ثقافة ذاك العصر بكل خرافاتها العلمية، ولأصبحت لدينا اليوم أخطاء علمية قطعية ظاهرة. لكن المفاجئ أن الملاحدة بكل حربهم على الإسلام اليوم لم يستطيعوا أن يأتوا بآية واحدة تخالف قضية علمية واحدة مثبتة، وهذا وحده برهان على كل ملحد على إلهية النص القرآني. فكيف يأتي كتاب من 1400 عام به أكثر من 1000 آية تتناول قضايا علمية لا يستطيع ملحد أن يأتي فيها بمخالفة واحدة، ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا؟ بل والأعجب أن تنحاز القضايا العلمية المثبتة نحو القرآن الكريم. فالقرآن الكريم ليس نصا معصوما فحسب، بل هو أيضا يسجل قضايا علمية. بعض هذه القضايا لم يسبقه فيها لا علم ولا فكر ولا فلسفة، وهذه القضايا لم تكتشف إلا مؤخرا. سنذكر في هذه الحلقة 4 قضايا علمية لم تكتشف إلا مؤخرا يسجلها القرآن الكريم من 1400 عام. القضية الأولى: كان البشر يتخيلون أن الماء هو مصدر هذا الكون وهو أصل هذا الكون، وهذا التصور تتفق عليه الأساطير السومرية والبابلية والكنعانية والفرعونية. هذه كانت ثقافة الشرق الأوسط. فالماء الأول هو مادة الخلق الأولى. في الأسطورة السومرية نرى أن نمو مصدر هذا الكون، ونمو حرفيا تعني الماء الأم، الماء هو مصدر هذا الكون. وفي الأسطورة البابلية تيامات هي المياه التي أتى منها هذا العالم، ونفس هذا الكلام أيضا نراه في الأسطورة الفرعونية، فنون هي مصدر هذا الكون، المياه. وفي الأسطورة الكنعانية المياه الأولى يم، ونفس هذا الأمر في أساطير الهند واليابان. فهذه كانت ثقافة العصور القديمة، وحتى مفسرو الكتاب المقدس نقلوا نفس هذا التصور أن الماء هو أصل هذا الكون. وكان فلاسفة اليونان يسيرون على نفس هذا الدرب، أن الكون مصدره الماء كما يقول طاليس الملطي. هذه كانت ثقافة العالم في ذاك الوقت. فإذا بالقرآن ينزل على محمد صلى الله عليه وسلم ليخبرنا أن الكون كان دخانا ولم يكن ماء، ثم استوى إلى السماء وهي دخان. والدخان يؤكد أن أصل هذا الكون شيء ملتهب وليس بحيرة ماء، فالكون أتى من شيء ملتهب. هذه معرفة لم يقل بها إلا العلم الحديث، ولم يسبقه فيها إلا القرآن. فهذه النجوم قبل أن تظهر كانت دخانا. مادة هذه الأفلاك التي في السماء هي الدخان وليس الماء. ثم استوى إلى السماء وهي دخان، والدخان هو الكثافة الغازية الناجمة عن شيء محترق أو منفجر، وهذا عين التوصيف العلمي لبداية ظهور الكون والنجوم والأفلاك. You could say that we are made of the smoke of the Big Bang. نحن صنعنا من دخان، والدخان الكوني موجود حتى الساعة، وهو الذي يتكثف لتظهر النجوم، فهو قضية مثبتة علميا. وكما يقول موقع مرصد هيرشل الفضائي: فما نسميه غبارا كونيا التسمية الأصح له هي الدخان. فهذا هو التوصيف القرآني الحصري الذي لم يسبقه إليه أحد في نشأة الأفلاك، أنها من دخان وليست من ماء. يا ترى كيف سوف يرقع الملاحدة إلحادهم؟ أشعر بحسرتهم وهم يحاولون أن يجدوا أي مخرج يسفسطوا به براهين هذا الدين.
لكنهم والله يطمسون على قلوبهم لا أكثر، فالحق لا يتأثر مهما قمت بترقيع الباطل من حوله ولو ب1000 رقعة، سيبقى الحق حقا والباطل باطلا. الإعجاز الثاني، قال ربنا سبحانه: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. أصل النسبية العامة لأينشتاين أن السماء مبنية، نعم السماء مبنية، وأن الزمكان يعني تداخل الزمان مع المكان، هذا الزمكان يشكل نسيج حقيقي تتحدب عليه الأجرام في السماء، وهذا ما قاله أينشتاين بنفسه في ورقته عن النسبية العامة التي كتبها في عام 1916. قال بالحرف: السماء ليست مجرد فضاء، ليست مجرد ستار تتجلى عليه الحوادث، وإنما السماء بنية أساسية. السماء بنية أساسية، هذا كلام أينشتاين بحرفه، بنية أساسية تتأثر بالطاقة والكتلة، فالسماء مبنية، وهذه قضية علمية مثبتة. ففي عام 2016، أي بعد ورقة أينشتاين ب100 عام، تم بالفعل اكتشاف موجات الجاذبية على نسيج الزمكان، وفاز هذا الاكتشاف بجائزة نوبل للفيزياء للعام 2017. فالسماء ليست ستار وليست فراغ كما قد نتخيل بالنظر المباشر، وإنما هي بناء. والسماء بنيناها بأيد. نكمل الآية: وإنا لموسعون. هل السماء تتسع؟ كان الناس حتى زمن أينشتاين يتخيلون أن السماء ثابتة لا تنكمش ولا تتسع، static universe، الكون ثابت لا يحصل فيه تمدد ولا انكماش. حتى أينشتاين بنفسه كان يدعم هذا الأمر، أن الكون ثابت. لكن في عام 1929 تحصل المفاجأة التي غيرت نظرتنا للكون للأبد. لقد اكتشف العلم أن الكون يتوسع، السماء تتسع. تم رصد هذه القضية المدهشة عبر تلسكوب هابل، واليوم هذا الأمر يمثل قضية علمية مثبتة، وهناك قانون هابل لقياس مقدار التوسع، فهذه قضية علميا لا شك فيها، كما يقول أستاذ الفيزياء الفلكية أندرو ليدل. وقد اعترف أينشتاين أن الكون الثابت الذي لا يتسع أكبر خطأ علمي ارتكبه في حياته، بينما يأتي القرآن الكريم من 1400 عام معصوما: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، خبر قرآني لم يعرفه العلم إلا من سنوات قليلة. إعجاز رابع، من القضايا العلمية المثبتة أن أشعة الشمس في الصباح حين تسقط على الأرض فإنها تسخن سطح الأرض، فتنتقل حرارة الأرض للهواء الملامس لها، فيسخن هذا الهواء ويتمدد ويقل ضغطه ويرتفع لأعلى، ويحل مكانه الهواء في الطبقات العليا. هذا الهواء الذي ارتفع لأعلى هو ناتج عن تنفس الكائنات الحية طوال الليل، فتحصل هذه الظاهرة العجيبة صباحا، يتبدل هذا الهواء بهواء آخر نقي، وتعرف هذه العملية علميا بتيارات الحمل أو التيارات الحرارية الصاعدة. وكأن الأرض مثل الرئة العملاقة تتنفس كل صباح، فإذا بالقرآن الكريم يسجل هذه القضية العلمية المبهرة بلفظ واضح. قال ربنا سبحانه: والصبح إذا تنفس، فهذا حرفيا ما يحدث، تقوم الأرض بالتنفس كل صباح كما الكائنات الحية تماما، تطرد الهواء المحمل بثاني أكسيد الكربون ويحل مكانه الهواء النقي. في الحلقة القادمة إن شاء الله سوف ننظر في آيات أخرى وبراهين جديدة على صحة هذا الدين. والسلام عليكم. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط. إلهي واسع الكرم
ورب البيت والحرم إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم.